مشغول والبعد يطول. هو انت شو بك مبسوطة اليوم؟ هو انت عزول؟ شو قصتك يعني غيراني مني لاني مبسوطة؟ حطي عينك بعيني. ليش حبيبتي لحتى غار منك؟ ليش لحتى غار منك؟ وانا كمان مبسوطة، بس انت عم تتحملني وتتغندني وتتبودني، قوليلي شو القصة، قوليلي يلا. يعني لولا قلبك ما كنت لحالي بتبكي. ايه طبعا. شوفي شو بدي اقول لك هلا، قيمينا من هديك السنة، انا نايحة اجيب غناض، حنتغدى سوا ما هيك؟ ان شاء الله باذن الله. طرفة اذا جيتي ما لقيتيني يعني بكون طلعت ادور على شغل. ماشي نحان، بدك شيء؟ ادعي لي ادور على شغل والاقي يعني. ان شاء الله. على طول. على مين؟ على مين؟ عينك بدك تغني كمان؟